منذ أن رفع الإنسان عينيه إلى السماء والسؤال يرافقه: هل نحن وحدنا؟ اليوم يتولى تلسكوب كيبلر الفضائي مهمة الإجابة. عين بشرية آلية أطلقها العقل إلى الفضاء بحثاً عن عوالم أخرى. بعد رحلة هائلة مداها 94 مليون ميل، استقر كيبلر في مدار حول الشمس، ومن هناك وجه نظره الثابت نحو رقعة صغيرة من السماء في كوكبات الدلو وليرا ودراكو. حين انفتح الغطاء لأول مرة، ظهرت السماء كبحر لا نهائي من الأضواء. مئات الآلاف من النجوم، كل نجم منها قد يخفي كوكباً مجهولاً. ب42 مستشعراً فائق الحساسية، بدأ كيبلر عمله، يراقب 150 ألف نجم في وقت واحد. لكن الكواكب الخارجية لا ترى مباشرة، فهي لا تضيء، بل تختفي وسط وهج نجومها. كيف نكشفها إذن؟ الحل عبقري وبسيط. طريقة العبور: إذا مر كوكب أمام نجم يحجب جزءاً من ضوئه، يبدو النجم باهتاً للحظات. ذلك الخفوت الصغير هو البصمة التي تكشف وجود عالم جديد. تخيل منارة في ليل حالك، إذا طارت فراشة أمامها يظل الضوء ساطعاً، لكنه في الحقيقة خفت قليلاً. هكذا يعمل كيبلر، هكذا يرى الكواكب وهي تعبر أمام نجومها البعيدة. وبهذه النظرة الثابتة فتح كيبلر نافذة على المجهول، نافذة تقول لنا إن السماء ما هي إلا مسرح مكتظ بعوالم، قد يكون بعضها شبيها بوطننا الأزرق الصغير. في الوقت نفسه انطلقت أكبر كاميرا في الفضاء على الإطلاق. بقدرتها الفائقة تمكن كيبلر من البحث عن عوالم أصغر وأكثر تشابهاً مع الأرض، عوالم صغيرة جداً لدرجة أنها لا يمكن رصدها بسهولة بواسطة التلسكوبات الأرضية. وبعد لحظات قليلة بدأ كيبلر يرصد الكواكب، كل خفوت في ضوء النجم وكل فترة بين الأحداث الصغيرة للتعتيم أعطت علماء الفلك دليلاً على حجم الكوكب ومسافته عن نجمه. مع كل عالم يكتشف كان العلماء يحبسون أنفاسهم على أمل العثور على كوكب صخري قد يذكرهم بطريقة ما بالأرض. ومن بين هذه العوالم ظهر كيبلر 36 بي، يدور حول نجم مشابه لشمسنا. للوهلة الأولى بدا كوكباً مألوفاً وكأنه يشبه كوكبنا. ومع اكتشاف هذه الكواكب الصخرية الصغيرة التي تقترب من كتلة الأرض، شعر العلماء بالدهشة والإثارة العظيمة. وفي اكتشاف آخر وجدوا كوكباً صخرياً أكبر يزن 4 أضعاف كتلة الأرض ويمتلك إمكانية وجود غلاف جوي. أطلق عليه لقب الأرض العملاقة. ما يجعل كيبلر فريداً حقاً هو أنه لا يخبرنا فقط بوجود الكواكب، بل يمنحنا أحجامها، خصائصها المدارية وكتلها. نتعلم من خلاله ليس فقط أن الكواكب موجودة، بل كيف تبدو هذه العوالم وكيف تدور وتعيش في مجراتها.
ولفهم كيف وصل نظامنا الشمسي إلى موقعه اليوم، قام العلماء بتتبع تاريخ مجموعة غير عادية من النجوم. تلك النجوم تتحرك عبر قرص مجرتنا في مسار مذهل يعرف باسم تيار القوس. إن تيار القوس خريطة تاريخية تساعدنا على فهم أصلنا ومكاننا في الكون. هذا التيار، المعروف كذلك باسم تيار المد والجزر، عبارة عن تدفق من النجوم امتدت عبر السماء الليلية بفعل جاذبية مجرة درب التبانة. إنه هائل، يمتد إلى الأعلى والأسفل، وكأننا قادرون على حمل مجرتنا من مقبضها. مسار هذه النجوم سمي على اسم مجرة القوس القزمة التي كانت في الماضي موطنها الأصلي. تم اكتشاف مجرة القوس لأول مرة على يد أحد الطلاب في التسعينيات، لكن في البداية كان من الصعب فهمها. فمعظم مجرة القوس تنتشر على شكل تيارين متوازيين، واحد أمامي وآخر خلفي، تشبه ذيول المذنبات العملاقة التي تلف السماء بأكملها، ممتدة لمسافة تصل إلى نحو 100,000 سنة ضوئية. لقد استطعنا رؤية هذه الأجرام، لكن سؤالها الأكبر بقي غامضاً: كيف وصلت إلى هناك؟ واليوم مع مشروع JIA أصبح لدينا بيانات دقيقة عن حركة هذه النجوم. يمكننا الآن أن نرى الاتجاه الذي تتحرك فيه النجوم، أيها سريع وأيها بطيء. ولأول مرة على الإطلاق أصبح بإمكاننا القول: هذا ما حدث. يعد تيار القوس في الأساس الحطام المد والجزر المتبقي بعد سقوط مجرة القوس القزمة داخل مجرة درب التبانة. ومن خلال دراسة هذا التيار اكتشف العلماء قصة تصادم مجري قديم حدث قبل مليارات السنين، حيث اصطدمت مجرة صغيرة بمجرة أكبر. حين دارت مجرة القوس داخل مجرة درب التبانة، وصلت إلى مسافات بعيدة جداً وبشكل مذهل، تاركة وراءها آثاراً هائلة من النجوم التي نراها اليوم كخيوط تتراقص عبر السماء، تحكي قصة صراع كوني قديم بين مجرتين. وبينما تغوص مجرة القوس في أحضان مجرة درب التبانة، تبدأ نجومها في الانفصال عنها شيئاً فشيئاً. وعند مرورها عبر قرص المجرة تخترقه كما يخترق السهم هدفه، فتتشكل أنماط دقيقة من النجوم تمتد لتكون تيارين طويلين عظيمين يطوقان السماء. المجرة القزمة رغم صغرها لم يكن أمامها سوى أن تستسلم لقوة درب التبانة، تماماً كما حدث في اندماجات كونية أخرى مثل اندماج جايا وسيلادوس. لكن ما يجعل هذا التصادم مميزاً هو توقيته، فقد حدث قبل ولادة نظامنا الشمسي مباشرة. إحدى أعظم نتائج اندماج المجرات هي تدفق الغاز الجديد إلى المجرة الأكبر، والغاز وبالأخص الغاز البارد هو الوقود الذي يولد النجوم. كلما كان أبرد كان أفضل. هذا الغاز متكون أساساً من عنصر واحد، هو الأقدم والأكثر وفرة في الكون،
الهيدروجين. الهيدروجين شريان الحياة لمجرتنا. نحن لا نراه بأعيننا، لكننا نلتقط إشاراته عبر التلسكوبات الراديوية الموجهة مباشرة نحو درب التبانة. من خلالها نستطيع سماع الهمس الخافت للغاز الكوني الذي يملأ فضاء مجرتنا. إنه الغاز الذي يغذي النجوم، الغاز الذي ربط منذ الأزل بين ولادة المجرات وولادة الشمس وولادة الحياة نفسها. هذا الغاز هو ما تشكلت منه النجوم، ولولا وجوده لما ولدت أي نجمة في الكون. لكن هناك أماكن يتوقف عندها فهمنا، أماكن تتحدى أعظم نظريتين صاغهما العقل البشري. من جهة الجاذبية، القوة التي نعرفها جميعاً ونشعر بها في كل لحظة، ومن الجهة الأخرى ميكانيكا الكم التي تحكم عالم الذرات والجسيمات الصغيرة جداً. وهناك نقطة يلتقيان فيها، نقطة تتصادم فيها الرياضيات الكبرى مع الرياضيات الصغرى، إنها الثقوب السوداء. الثقب الأسود هو المختبر النهائي، حيث تختفي القوانين المألوفة وتتحول معادلاتنا إلى صراع لا حل له. فنحن لا نملك حتى الآن وصفاً متسقاً يوحد بين الجاذبية وميكانيكا الكم. ولكي نقترب من هذا اللغز، توجه العلماء إلى قلب مجرتنا، إلى نجم القوس A، الثقب الأسود الهائل الذي تبلغ كتلته 4 ملايين ضعف كتلة شمسنا. هناك تدور عشرات النجوم في مدار ضيق حول الهاوية، بعضها يمر على بعد بضعة مليارات من الأميال فقط من أفق الحدث، مسافة تكاد لا ترى على المقاييس المجرية. لكن هذه الرحلات محفوفة بالخطر، فقد تكون لبعض تلك النجوم كواكب تدور حولها، كواكب تسحب ببطء بعيداً. تخيل حضارة غريبة على أحد تلك العوالم، تنظر إلى نجمها الجميل S2 في السماء، تراه يقترب أكثر فأكثر من الثقب الأسود، وفي يوم ما يعبر الخط الفاصل، ما يعرف بنصف قطر الاضطراب المادي. هناك عند أفق الحدث تختفي كل القوانين، والمفارقة أنه لا يوجد حاجز مادي ولا علامة تحذر من نقطة لا عودة، فقط صمت كوني مطبق، وراءه عالم لا يمكننا أن نراه ولا أن نفهمه. عند عبورك أفق الحدث لن يحدث انفجار، لن ترى حاجزاً أو جداراً يعلن نهاية الطريق، ستنجرف ببساطة في رحلة عرضية وهادئة نحو المجهول. لكن لو تمكنت من الوقوف على كوكب هناك والنظر إلى الخارج، لرأيت شيئاً مذهلاً. سترى الكون وقد تشوه، ليس في المكان فقط بل في الزمان نفسه. الأحداث ستتسارع أمام عينيك بسرعة خيالية، وكأن الزمن كله يضغط في لحظة، غير أن قوى المد والجزر سرعان ما تكشف حقيقتها القاسية. جاذبية الثقب الأسود ستجذب قدميك بقوة أكبر من رأسك، فتمتد إلى خيط هائل، تتمدد وتسحق حتى تصبح شريطاً رفيعاً بسمك ذرة واحدة. إنها عملية تحمل اسماً يليق برعبها: spaghettification. الصخور تصبح حبيبات رمال، الرمال تتحلل إلى ذرات، والذرات نفسها تتفكك. هنا
تتصادم الجاذبية مع ميكانيكا الكم في معركة لا فائز فيها. وفي قلب الثقب الأسود يكمن التفرد، النقطة التي ينهار عندها كل شيء إلى ما هو أبعد من الفهم، حيث تنتهي جميع الرحلات. شيء لا يمكن أن يكون شيئاً، ومع ذلك يظل موجوداً. ولكي نفهم هذا الغموض علينا العودة إلى البداية، إلى لحظة ميلاد الثقوب السوداء. فعلى الأرجح ولدت الثقوب السوداء ذات الكتلة النجمية من موت نجوم عملاقة تبلغ كتلتها ما بين 20 إلى 30 مرة كتلة شمسنا. نجوم زرقاء ساطعة تحترق بحرارة هائلة، تعيش حياة قصيرة، لكنها تنتهي بنهاية عنيفة تفتح الباب لولادة أكثر الأجسام غموضاً في الكون. النجوم الأكثر سطوعاً هي الأقصر عمراً. النجم في جوهره كرة هائلة من الغاز، قوة جاذبيته تسحبه إلى الداخل تسعى لابتلاعه، لكن في قلبه يحدث اندماج نووي يطلق طاقة هائلة من الضوء والحرارة. ضغط الإشعاع هذا يقاوم الجاذبية ويمنع النجم من الانهيار، ومع ذلك لا يدوم التوازن إلى الأبد، فالنجم يحرق وقوده بسرعة مذهلة، قد تنفد طاقته خلال بضعة ملايين من السنين فقط. وعندما يتوقف الاندماج يستسلم النجم لقوة جاذبيته الخاصة، ينهار قلبه وتنهال طبقاته إلى الداخل. في لحظاته الأخيرة ينهار جزء هائل من كتلته ليشكل كرة كثيفة من النيوترونات. لكن إذا كان النجم ضخماً بما يكفي بكتلة تعادل 20 ضعف شمسنا أو أكثر، فلن يوقفه شيء، ينهار بالكامل ويختفي، تاركاً وراءه شبحاً كونياً، الثقب الأسود. ومع ذلك ليس هذا مصير جميع النجوم، فالنجوم الأصغر مثل شمسنا تنتهي ببطء وبسلام نسبي، تصبح أقزاماً بيضاء متوهجة، بقايا محتضرة تحترق ببطء، تتحول تدريجياً إلى رماد باهت. لكن في الكون المبكر حيث سيطرت النجوم العملاقة كان المصير مختلفاً، فمعظم تلك النجوم الضخمة تحولت عند موتها إلى ثقوب سوداء، مشكلة البذور الأولى لعالم غامض من الجاذبية المطلقة. الثقب الأسود ببساطة هو ما يحدث عندما تسحق كمية هائلة من المادة في حجم صغير جداً، تقوم بتشويه الفضاء من حولها إلى حد يصعب تصوره. لتقريب الصورة، تخيل نفسك على ضفاف نهر بعيداً عن المنبع. المياه هادئة، يمكنك السباحة بسهولة، لكن كلما اقتربت من الشلال تزداد سرعة التيار حتى تصل إلى النقطة التي لا عودة بعدها. هكذا بالضبط هو الفضاء قرب الثقب الأسود. كما في النهر، إذا كنت بعيداً عن الشلال يمكنك السباحة بسهولة أو حتى استخدام مركبة بسيطة لتتحرك بحرية. لكن كلما أصبحت قريباً أكثر تصبح المياه أسرع، أقوى وأكثر خطورة. هكذا هو الحال مع الثقب الأسود النجم المنهار، يصبح صغيراً وكثيفاً إلى حد أنه يفقد أي سطح مادي، يتحول إلى نقطة متناهية الصغر.
لا نهائية الكثافة، تشوه نسيج نفسه. كلما اقتربت يزداد التيار الكوني اندفاعاً، حتى تصل إلى لحظة لا تستطيع فيها السباحة ضد الجاذبية، لحظة تسحب فيها بلا رحمة إلى الداخل، إلى ما يعرف بنقطة اللا عودة. حول الثقب الأسود تمتد الزمكان ذاته إلى الداخل، كما يندفع الماء نحو هاوية الشلال. النجوم، الكواكب، البشر، وحتى الضوء نفسه لا يستطيعون الهروب. إنه شلال في نسيج الكون. لكن وعلى عكس ما يظنه الكثيرون، الثقوب السوداء لا تبتلع كل شيء. مدى جاذبيتها ليس بلا حدود. إذا كنت بعيداً بما يكفي فأنت في أمان. أما إن اقتربت أكثر من اللازم ووقعت في قبضتها فلن تعود أبداً. هذا هو سرها الأكبر. فالجزء الداخلي من الثقب الأسود يظل محجوباً عن أعيننا، معزولاً عن الكون، خلف حدود غير مرئية تسمى أفق الحدث. ما وراءه لا عودة. في مجرتنا وحدها هناك ما يقارب 400 مليار من النجوم، وفي الكون الواسع ما يقرب من تريليونين مجرة. لكن الأمر لم يكن هكذا دائماً، فنحن نعيش اليوم في عصر النجوم، عصر النور الذي أضاء الكون. لطالما كانت النجوم رفيقة الإنسان، أنارت له دروب الأرض والبحار، وألهمت الشعراء والرحالة والعشاق. وفي كل قصيدة وأغنية هناك دائماً خيط سماوي، ذلك الربط الذي يربطنا بالبشر في الماضي والحاضر، حين نرفع جميعاً أعيننا إلى السماء ذاتها. لكن خلف هذا البهاء تكمن الحقيقة. النجوم ليست أبدية، إنها ولدت ذات يوم وستنطفئ يوماً ما. لقد ولدت النجوم الأولى بعد الانفجار العظيم ب400 مليون سنة فقط، ومنذ ذلك الحين واصل الكون ولادته للنجوم. بلغ ذروته قبل 9 مليارات سنة، ثم ولدت شمسنا بعد ذلك بزمن طويل. واليوم نحن في عمر الكون البالغ أكثر من 13 مليار سنة. شمسنا ستستمر بعد 5 مليارات من السنين فقط قبل أن تموت، لكنها أطول عمراً من كثير من النجوم الضخمة التي سبقتها. أما أصغر النجوم وأبردها فستظل تحترق ببطء لمدى مئات المليارات من السنين، ومع ذلك حتى تلك النجوم ستنطفئ في النهاية. حينئذ سيعود الكون إلى الظلام، عصر يمتد بلا نهاية، أطول من كل ضوء رأيناه. إن عمر النجوم بالنسبة للكون ليس سوى غمضة عين عابرة بين ولادة أول شعاع وآخر نفس من النور. لن تختفي النجوم بين ليلة وضحاها، ستظل تلمع لمئات المليارات وربما لتريليونات السنين القادمة. لكن مع مرور الوقت وببطء لا يدرك إلا على المقاييس الكونية، سيغدو الكون أكثر ظلمة وأكثر فراغ. أما نحن البشر فلم نتجاوز حدود أرضنا سوى قبل قرن واحد فقط. أطلقنا مسباراتنا ورسائلنا إلى الفضاء، انتظرنا الرد، لكن ما زلنا نسمع شيئاً واحداً: الصمت. ومع ذلك في مجرتنا وحدها
قد توجد ملايين العوالم الصالحة للسكن، فلماذا لم ينادنا أحد بعد؟ في عام 2020 كشف العلماء عن اكتشاف مقلق: كوكب بحجم الأرض تقريباً يطفو وحيداً في المجرة، كوكب بلا نجم، بلا شمس، بلا دفء، بلا دفء. هل ولد هناك؟ أم طُرد من نظام كوكبي آخر؟ هذا الكوكب المارق يهمس لنا أن المجرة أكثر فوضوية، وربما أكثر عدائية مما تخيلنا. فهناك كواكب قد لا تصمد فيها الحياة أكثر من مليار عام قبل أن تبتلعها الفوضى الكونية. وليس كل نجم في السماء يعيش وحيداً، كثير منها يعيش في أزواج أو في أنظمة ثلاثية ورباعية، رقصات جاذبية معقدة تخفي وراءها قصص نشوء وكواكب ضائعة. وعندما نرفع أبصارنا إلى السماء نظن أننا نرى نجماً منفرداً. في كثير من الأحيان لا نشاهد نجماً منفرداً، بل نجمين يدور كل منهما حول الآخر، متقاربان إلى حد يجعلاننا نراهم كأنهما جوهرة واحدة متألقة. هذه الأنظمة الثنائية والمتعددة ليست حالات نادرة، بل تعد من أكثر صور النجوم انتشاراً في الكون. تخيل إذن كوكباً يدور في مدار يجمع بين نجمين معاً. هناك لن يسطع فجر واحد، بل شمسان، ولكل شيء على سطح الكوكب ظلان، ولكل مساء غروب مزدوج. لطالما رسم الخيال العلمي هذه المشاهد المدهشة، لكن العلم اليوم يؤكد أنها ليست مجرد خيال، بل احتمال واقعي للغاية. غير أن هذا الهدوء لا يدوم طويلاً، فما إن يدخل أكثر من جرمين في دوامة الجاذبية حتى تتحول الخطوات المنسجمة إلى فوضى عارمة. كل نجم، كل كوكب، كل قمر يشد الآخر بجاذبيته، لتصبح المدارات غير مستقرة، معلقة على خيط رفيع بين النظام والانهيار. ما يحدث على الأرض مثال بسيط: المد والجزر. القمر وحده قادر على تحريك محيطاتنا، فكيف يكون الحال حين يتبادل نجمان جاذبيتهما الهائلة؟ تبدأ الكواكب بالدوران في مسارات مضطربة، حيث يمكن للحظة واحدة من عدم الاستقرار أن تقلب النظام بأكمله إلى فوضى لا يمكن التنبؤ بها. وفيما الكون يكشف لنا عن هذه الرقصات الكونية الجامحة، يتجه البشر إلى مواجهة نجمهم الخاص، الشمس. على منصة الإطلاق كان كل شيء على المحك. مسبار باركر الشمسي، أقرب مركبة فضائية ستلامس الغلاف الخارجي للشمس، كان يستعد لرحلته التاريخية. ليلة الإطلاق كانت ثقيلة، المهندسون والعلماء يترقبون، والقلق يملأ الصدور. يندفع دلتا اف هيفي، أضخم صاروخ حمل باركر، ببطء مثير للدهشة. لم يكن مشهداً يشبه الانطلاقات الأخرى، بل بدا مثل كرة نارية تزأر نحو السماء. في تلك اللحظة اجتمع الخوف والرهبة والفخر. كل القوة المدمرة المحتجزة في أسفل الصاروخ تحمل على قمتها مركبة صغيرة. مسبار هش، لكنه جريء بما يكفي
ليقترب من قلب الشمس. ثوان تمر وكأنها دهر، ثم يتخلص الصاروخ من معززيه الجانبيين ليواصل صعوده نحو رحلة ستغير فهمنا لنجمنا الأبدي. باركر هو أقرب ما وصل إليه البشر يوماً إلى لمس الشمس، مركبة صغيرة تتحدى المستحيل لتغوص في قلب الغموض حيث لم يجرؤ أحد من قبل. على مدار 7 سنوات سينفذ مسبار باركر سلسلة من الغطسات الجريئة نحو سطح الشمس، يقترب في كل مرة أكثر، متحدياً حرارة لا توصف ومندفعاً بسرعة تفوق أي جسم من صنع الإنسان في التاريخ. هدفه أن يكشف كيف تطلق الشمس طاقتها وكيف تغذي الكون بضوئها ورياحها، لنفهم ليس فقط شمسنا بل جميع النجوم، تلك التي حملت في ماضيها المفتاح إلى ولادة الأرض وأصلنا نفسه. لكن لفهم القصة كاملة علينا العودة إلى ما قبل الشمس، إلى ما قبل النجوم، إلى اللحظة الأولى. نحن نعلم اليوم أن الكون يتوسع، وبفضل تلسكوب هابل اكتشفنا أن هذا التوسع يتسارع. إذا عدنا بالزمن إلى الوراء خطوة بعد أخرى سوف نجد أن كل شيء كان أصغر وأصغر حتى نصل إلى البداية. منذ 13.8 مليار سنة لم يكن هناك مجرات ولا نجوم ولا كواكب، بل كون كامل مضغوط في نقطة شديدة الكثافة والحرارة، حالة أقرب إلى أن تكون داخل نجم واحد عظيم يملأ كل شيء. من تلك اللحظة انبثقت كل ذرة، كل جزيء، كل شمس، وحتى نحن. معجزة أن نستطيع اليوم دراسة تلك اللحظة، أليس كذلك؟ بل وأكثر من ذلك، نستطيع أن نرى أقدم ضوء في الكون، توهجاً باهتاً بقي من لحظة الولادة نفسها. في عام 2009 أطلق تلسكوب بلانك التابع لوكالة الفضاء الأوروبية ليبحث عن ذلك الضوء، ليس ضوء النجوم بل إشعاع الانفجار العظيم ذاته. إذا استطعنا قياسه بدقة سنكشف الظروف التي سادت في اللحظات الأولى، وسنلمس بأدواتنا العلمية بداية الخلق الكوني. كان الإطلاق لحظة فارقة، القلوب معلقة، الأنفاس محبوسة، فكل شيء على المحك، فرصة واحدة لفهم الكون كما لم نفهمه من قبل. لقد التقط بلانك خريطة للكون الرضيع، مجرد طفل كوني، لكن تلك البقع الدقيقة في إشعاع الخلفية الكونية كانت بذوراً لمستقبل المجرات والنجوم والكواكب وكل ما نراه اليوم. في تلك التموجات الهائلة من الحرارة والكثافة كان القدر يكتب سيناريو وجودنا، خطوط خفية من المادة المظلمة، شبكات كونية عملاقة تمددت عبر الفراغ فأصبحت هياكل ارتكزت عليها المجرات فيما بعد. لكن هناك سر آخر، فالمادة التي نعرفها، الذرات التي تكوننا وتكون النجوم والكواكب، ليست سوى 5% من الكون، أما الباقي مادة مظلمة لا ترى، وطاقة مظلمة تدفع التوسع الكوني للأمام. لغز يتحدى حتى أجرأ عقول الفيزياء، وعلى الرغم من أننا نبحر وسط هذا الغموض، فقد تمكنت البشرية من بناء أعين جديدة، مراصد بحجم قارات تتبع تموجات خفية ليست من الضوء بل من الجاذبية نفسها.
عام 2015 سمعنا لأول مرة صدى اندماج ثقبين أسودين، ارتجاف طفيف في الزمكان أصغر من قطر بروتون، لكنه غير التاريخ. فللمرة الأولى لم نعد نرى الكون فقط، بل أصبحنا نسمعه. كل موجة جاذبية هي رسالة تحمل قصة عن نجوم محتضرة أو ثقوب متصادمة، أحداث عنيفة بعيدة عنا بمليارات السنين الضوئية، ومع ذلك تصل إلينا كهمس عبر نسيج الكون. هذه ليست نهاية القصة، بل بدايتها، فالجيل القادم من المراصد سيصغي لأعمق، إلى أصوات قادمة من فجر الكون نفسه. ربما بين تلك الذبذبات الأولى سنجد توقيعاً، الأثر المباشر للانفجار العظيم. حينها فقط قد نقترب أكثر من الإجابة على السؤال الأعظم: لماذا هناك كون أصلاً؟ ولماذا نحن هنا لنحكي قصته؟ لكننا وسط هذا الكون الهائل ما زلنا نبحث عن السؤال الذي يشغلنا منذ الأزل: هل هناك مكان آخر يشبه الأرض؟ لقد رصدت التلسكوبات آلاف الكواكب خارج مجموعتنا الشمسية، بعضها غازي عملاق، وبعضها صخري صغير، وبعضها يقع فيما يسمى بالمنطقة الصالحة للحياة، حيث قد يتدفق الماء سائلاً، وقد تنشأ الظروف المناسبة للوجود. واحد من أعظم إنجازات العلم جاء من تلسكوب كيبلر، أكثر من 4000 عالم جديد، كواكب تدور حول شموس بعيدة، كشفت لنا أن الأرض ليست استثناءً، بل واحدة من مليارات الاحتمالات. اليوم تلسكوب جيمس ويب يمد بصرنا أبعد من أي وقت مضى، يحلل الغلاف الجوي للكواكب البعيدة باحثاً عن غازات قد تكون بصمة للحياة: الأكسجين، الميثان، بخار الماء، توقيعات كيميائية ربما تحمل خبراً أعظم من كل اكتشاف سابق: أننا لسنا وحدنا. لكن الطريق ليس سهلاً، فالكواكب التي قد تبدو توائم للأرض قد تخفي أسراراً مروعة. شموسها أكثر نشاطاً، تطلق عواصف نجمية تمحو أي غلاف جوي، أو تدور قريبة جداً فتغدو وجوهها مشدودة، نصفها نهار أبدي يحترق، ونصفها الآخر ليل سرمدي يتجمد. ومع ذلك، بين هذه الاحتمالات العديدة، لا بد أن هناك عالماً ما يدور حول نجم هادئ، بمحيطات عميقة، وسماء زرقاء، وحياة تنظر إلى النجوم كما نفعل نحن. ربما في هذا الكون الشاسع هناك عيون أخرى ترفع بصرها نحو السماء، تسأل نفس السؤال: هل نحن وحدنا؟ لكن اكتشاف العوالم لا يكفي. إن كنا نبحث عن حياة أو عن مستقبل آخر للإنسان، فعلينا أن نصل إليها. حتى الآن، أبعد ما وصلت إليه البشرية هو حافة نظامنا الشمسي. مسبار فوياجر 1 الذي أطلق عام 1977 ما زال يواصل رحلته في الفراغ بين النجوم، حاملاً رسالة صغيرة من الأرض. أصواتنا، موسيقانا، تحياتنا بلغات عدة، كزجاجة عائمة في محيط كوني بلا حدود. لكن للوصول إلى أقرب نجم سيحتاج فوياجر إلى عشرات آلاف السنين. إنها مسافة هائلة تجعلنا ندرك أن السفر بين النجوم تحد يتجاوز حدود حضارتنا. ومع ذلك،
بدأت بذور الحلم تزرع. مشاريع مثل بريك ثرو ستار شوت تقترح إطلاق أسطولاً من مركبات بحجم الرقائق الإلكترونية تدفعها أشعة ليزر أرضية تقارب ربع سرعة الضوء. إن نجح ذلك، قد تصل هذه المسابير إلى نظام ألفا قنطورس خلال قرن واحد فقط. لكن ماذا عن البشر؟ نحن لسنا آلات صامتة، نحتاج إلى هواء نتنفسه، وطعام نأكله، وحماية من إشعاع قاتل. السفر بين النجوم يتطلب سفناً عملاقة، قد تكون مدناً عائمة، أو أجساداً معاد تصميمها بفضل تقنيات الهندسة الحيوية. ربما نستقر أولاً في كواكب أقرب، المريخ، أقمار المشتري أو زحل، حيث يمكن بناء مستعمرات مغلقة تحت القباب أو في الكهوف الجليدية. وهناك سيتعلم الإنسان كيف يعيش بعيداً عن الأرض، كيف يعيد تدوير كل قطرة ماء وكل جزيء هواء، وكيف يبني عالماً ثانياً من لا شيء. وإذا نجحنا في ذلك، سيكون الطريق إلى النجوم مجرد خطوة أكبر، عالم جديد قد يحمل سماء مختلفة أو بحاراً غريبة من الميثان بدل الماء. لكن بالنسبة للبشرية، سيكون ذلك بداية فصل جديد، فصل الهجرة الكونية. ربما بعد آلاف السنين، حين يسأل أحفادنا عن موطنهم، لن يجيبوا الأرض فقط، بل سيذكرون أسماء عوالم أخرى أصبحت أوطاناً ثانية للبشر. لكن الوصول إلى النجوم لا يتحقق بالحلم وحده، بل بالعلم والهندسة والجرأة. إذا أردنا الوصول إلى أقرب نجم بروكسيما قنطورس على بعد 4.2 سنة ضوئية، فالمركبات الحالية ستحتاج إلى عشرات آلاف السنين، زمن أطول من كل تاريخ الحضارة البشرية. هنا تبدأ النظريات. 1. الدفع النووي. قد تكون الصواريخ النووية الحرارية أو الاندماجية أسرع بآلاف المرات من تقنياتنا اليوم. بمشروع مثل أوريون الذي صمم في الستينات، تستخدم تفجيرات نووية متتالية لدفع مركبة عملاقة. بهذا ربما نصل إلى أقرب النجوم في آلاف السنين بدل مئات الآلاف. لكن التكلفة هائلة، ومخاطر إطلاق مئات أو آلاف الرؤوس النووية في الفضاء أمر لم يجرؤ أحد على تنفيذه حتى الآن. 2. الأشرعة الضوئية. فكرة أبسط لكن أكثر طموحاً. مركبات خفيفة تحمل أشرعة ضخمة تدفعها أشعة ليزر أو ضوء الشمس. إذا استطعنا بناء ليزر عملاق على الأرض، فقد تصل مركبة صغيرة إلى ربع سرعة الضوء. بهذا يمكن الوصول إلى ألفا قنطورس خلال 20 إلى 30 سنة فقط. لكن التحدي أن تبقى تلك الأشرعة دقيقة التوجيه، وألا تتمزق تحت ضغط الضوء الهائل. 3. المادة المضادة حلم آخر. إذا استطعنا إنتاج وتخزين ما يكفي من المادة المضادة، فإن تفاعلها مع المادة العادية يولد طاقة هائلة أقوى بكثير من أي وقود معروف. لكن إنتاج غرام واحد فقط من المادة المضادة يكلف اليوم ما يقارب مئات المليارات من الدولارات، وطاقة العالم بأسره لا تكفي لصناعة أكثر من بضع مايكروغرامات. 4.
الثقوب الدودية والمحركات الالتفافية النظريات الأكثر إثارة للخيال. استغلال الثقوب الدودية لطي الزمكان، أو بناء محرك الكوبيير الذي يخلق فقاعة من الفضاء تتحرك أسرع من الضوء. لكن هذه الأفكار تصطدم بجدار صلب: الحاجة إلى طاقة تعادل كتلة كوكب بأكمله، وطبيعة المادة الغريبة التي لم نرها بعد. أما الاحتياجات البشرية فلا تقل صعوبة. لكي يسافر البشر إلى نجم آخر نحتاج إلى سفينة تحمل جيلاً كاملاً من الناس، أو نحتاج إلى تقنيات السبات العميق حيث ينام الرواد لمئات السنين. نحتاج إلى مصادر طاقة متجددة، وزراعة غذاء مغلقة الدائرة، وحماية من الإشعاع الكوني القاتل. والتكلفة؟ إن بناء مركبة قادرة على السفر بين النجوم قد يتطلب استثمارات بمستوى اقتصاد كوكب كامل، ليست مهمة دولة واحدة، بل مشروع حضارة بأسرها. ومع ذلك، تاريخنا يخبرنا أن المستحيل اليوم قد يصبح حقيقة الغد. كما عبرنا المحيطات وكما تجاوزنا حدود الغلاف الجوي، قد يأتي يوم نرى فيه أول سفينة بشرية تشق طريقها نحو نجم بعيد. تخيل ذلك اليوم، يوم يتوقف فيه الزمن على كوكبنا الأزرق. الهوائيات العملاقة الممتدة عبر القارات موجهة نحو نقطة باهتة في السماء. العلماء والمهندسون، أجيال متعاقبة من الرجال والنساء، ينتظرون تلك اللحظة التي عملوا من أجلها قروناً. ثم يصل الصدى، إشارة ضعيفة استغرقت عشرات السنين لتعود. نبض كهربائي صغير، لكنه يحمل معنى أكبر من كل كلمات البشر. البيانات تبدأ بالانسياب. صور غامضة أولاً، ضبابية، ثم أوضح وأوضح. سماء زرقاء بعيدة، غيوم بيضاء تتماوج فوق محيطات مظلمة، قارات مرسومة بخطوط غريبة، عالم آخر يشبه الأرض. في تلك اللحظة تصبح كل الحروب، كل الخلافات، مجرد تفاصيل عابرة أمام عظمة المشهد. فالبشرية كلها سترفع عينيها معاً لأول مرة منذ آلاف السنين نحو هدف واحد: أننا لسنا محصورين في هذا الكوكب وحده. إنها ليست فقط رحلة إلى عالم جديد، بل مرآة لرحلتنا نحن. رحلة من الكهوف إلى النجوم، من النار الأولى إلى المحركات النووية، من حكايات الأساطير إلى الحقائق العلمية. سيكون ذلك اليوم شهادة على ما نستطيع أن نفعله، حين نتجاوز حدود خوفنا ونضع أعيننا على الأفق الكوني. وعندها قد ندرك الحقيقة الكبرى: أن الأرض لم تكن يوماً نهاية الحكاية، بل كانت الفصل الأول فقط في قصة لا تنتهي، قصة الإنسان والكون.